بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. من كام يوم فاتوا كلمتكم في آية في سفر الأمثال بتقول كده: لماذا تموت في غير وقتك؟ طبعا مش هي دي اللي احنا هناخدها النهاردة، بس هناخد واحدة شبهها قوي. في أرمية 44 ربنا بيعاتب الشعب بتاعه وبيقول له: لماذا أنتم فاعلون شرا عظيما ضد أنفسكم؟ لماذا أنتم فاعلون شرا عظيما ضد أنفسكم؟ إيه اللي أنتم بتعملوه في نفسكم ده؟ وبعدين أنا لما أغضب وأعاقب أنتم مش قد غضبي ولا قد عقابي، بس أنتم السبب، لأنكم أنتم اللي بتعملوا الشر. أنا مش عاوز أجازي حد ولا أغضب على حد، أنا عاوز أرحم كل الناس لأن أنا قلبي كله حب ورحمة، لكن أنت مصر إنك تعمل شر في نفسك. عارفين زي إيه؟ زي بالظبط الأم اللي تلاقي ابنها ماسك أنبوبة قلم جاف وقاعد يدخلها في ودنه. هي عارفة إن ممكن جدا الأنبوبة دي يعني تكون سبب في تعمل دامج أو تعمل خسارة كبيرة قوي في الودن وتخلي ابنها بعد كده يفقد السمع، فبتصوت فيه. أهو ربنا بيصرخ في شعبه يقول: لماذا أنتم فاعلون شرا عظيما ضد أنفسكم؟ عارفين التعبير اللي بيقولوه الشباب لبعض كده بصورة فيها كوميديا أو فيها يعني نوع من أنواع الضحك؟ يقول كده: فلان ده بيلعب في عداد عمره، يعني حاطط حياته على الحافة. طيب ليه المجازفة دي؟ ليه ما بتسمعوش كلامي؟ ليه انتم مصرين انكم تعملوا خطية وما انتش عارف امتى ممكن يكون اخر لحظة في حياتك؟ لماذا انتم فاعلون شرا عظيما؟ طب الكلام ده يتقال على مين؟ بيتقال على كل انسان مصر انه يتحدى ربنا بالخطية، لان الخطية هي التعدي، وبالتالي اي انسان مصر على الشر ومش عاوز يتوب هو انسان يفعل شرا عظيما ضد نفسه. يعني ايه ضد نفسه؟ يعني في الاخر خالص انت اللي هتخسر حياتك وهتخسر ابديتك. الحق ارجع لربنا، الحق توب وابتدي بداية حلوة. ارجع للكنيسة، ارجع لأب اعترافك، ارجع للتناول، ارجع لكل حاجة انت سبتها. ربنا حنين وهيديلك فرصة تانية وتالتة طول ما شايفك بتحاول وبترجع. لماذا أنتم فاعلون شرا عظيما ضد أنفسكم؟ أقول لكم إيه؟ صباح الخير.